باتت ما صبحت، بالله العلي العظيم اذا صليت ودعيت معاها دعيت معاها دعيت معاها. لا راه هادشي ولا تيخلع قسما بالله، ولا كيخلع. كل نهار كنسمعوا بان طفل او طفله اختطفوا. أطفال بدأوا يختفوا في المغرب بطريقة غريبة، ما حد شافهم في الطريق. باللي فتشنا الواد كامل من القاع حتى للراس، ما خلينا حتى شي بلاصة ما فتشناش فيها، وتبارك الله الشباب كاملين كانوا كيفتشوا، ولكن للاسف ما لقينا حتى شي حاجة. راه كل ساعة كندخل الفيسبوك ولا الانستغرام كيبان لي شي حاله الاختفاء ديال شي طفل ولا شي طفله. اي bonsoir الدراري، كي دايرين؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ صحة مزيان؟ كي درتو مع رمضان؟ I hope you're doing well الدراري. انت شوف معايا شحال ديال الدراري اللي تخطفوا في المغرب، هادو دابا غير اللي عرفنا حنا في المغرب هاد الايامات هادي. okay، 1 2 3 12، تخيل معايا اخي 12 لواحد كاملهم ولا معظمهم براش بزاف بحال هذا الدري. هذا راه الدري هذا مسكين سميتو يونس، الدري عنده عام وثلاث شهور. تخيل معايا، راه غالبا هادي هي l'état فاش تخطف، هادي هي l'état اللي تخطف بها بهاد الحوايج بهاد الجلسة بحال هكا، حيت هكا خلاوه ما كاملاش دقيقة، ثواني معدودة. كانت معاه اختو الصغيرة، مشات دخلات تشرب، خرجات ما لقاوهاش، ماشي حتى شربات، ما شرباتش، راهي دخلات قالت لها الماما عطيني نشرب، قالت لها فين خوك، قالت لها راه تما، قالت لها سيري عنده، مشات ما لقاتوش، صافي غفلات طارت. وكاينه هاد البنت هادي مسكينه رقم 11، حتى هادي نسيت سميتها، راه شحال وكيقلبوا عليها بالكلاب، قلبوا عليها بالزودياك، ما خلاوهم باش قلبوا عليها. et puis كاينين هادو حتى هاد الستة، هذا مسكين شو شحال صغير وتخطف، 7 غير 7 هي هاد 11 la même peut-être. المهم c'est énorme اخالي، والله الا c'est énorme، وهادشي anormal باش غادي يكونوا يعني في période وحده. okay، دابا غادي ندوزو نشوفو الفيديو parce que c'est vraiment chaud. فيديو يلاه تحط البارح. okay، let's see الدراري. الرحال بدوار ولاد العشاب، جماعة الروحة، إقليم زاكورة، مباشرة من منزل العائلة ديال هذاك الصبي اللي ما كيتجاوز العمر ديالو سنة ونصف، اللي اختفى بالأمس بعد صلاة العصر. okay، هنا الدراري النواحي ديال زاكورة، شي قصر في النواحي ديال زاكورة كيما قال بابا، شي دوار في زاكورة، المهم la région هي زاكورة. في هذه اللحظات كنشوفوا بان جميع التلاوين ديال السلطات، الدرك الملكي، الوقاية المدنيه، القوات المساعده، السلطات المحليه، اعوان السلطات، الناس ديال الجوار، كل من موقعه حل بعين المكان في هذه اللحظات. الحقيقة مؤلم جدا اننا ما بين الفينة والاخرى كنتفجعوا بهذه الفواتح. دابا باش تفهموا اكثر، هذا الفيديو هذا راه تحط البارح، تصور البارح، ولكن الدري تخطف والبارح، حيت البارح بقاو كيقلبوا، بقاو ما خط فهمتي، تسطاو ما خلاو فين قلبوا حتى تاكدوا انهم راه صافي مشى. donc البارح تاكدوا انه راه صافي، حيت صافي فات الليلة وهو ما تيقلبوا وما بانش الدري، لا غدا ليه صافي علموا البوليس، جاو ال gendarmes، بداو تيصوروا حتى هاد الفيديو هذا. رجع ديال اختطاف واختفاء والاطفال في زاكوره. كما كتلاحظوا معايا هنا العائلة مسكينه تجمعت عن ظهر قلب، يعني الناس ديال الجوار كل شيء حاضر في هذه اللحظات هنا من donc دابا 2 jours ولا نهار ونص باش الدري غابر على هاد الفيديو هذا، ولكن voilà اليوم البارح يومين ونص، دابا 2 jours et demi باش الدري غائب. دوار ولاد العشاب. جينا بصفتنا كولد المنطقه، بصفتنا كمتتبعين للشان، بصفتنا اننا سبق تكلمنا ما من مرة عن هذه الظاهرة ديال اختطاف واختفاء الاطفال، اللي نتمنوا من الله تعالى بان هذه الحالة تكون ان العائلة ان شاء الله تسمع شي خبر عن هذا الصبي هذا اللي يلاه تيتمشى، عنده سنة ونصف يلاه تيحبى. غادي نشوفوا معنا العائلة مسكينه اللي مكلومه يعني بصعوبات كبيرة. صاحبي باقي ما كيتمشاش الدري، يلاه عام وثلاث شهور، incroyable. كبيرة باش استطعنا ان غير نقنعوا العائلة باش يتكلموا. غادي نشوفوا الناس ديال المقربين ديال هذه العائله. انتم تشوفوا معايا ناس مساكين مجتمعين هنا في هذه اللحظات جالسين، لا حول ولا قوة الا بالله. الظروف ديال رمضان، يعني الوضع ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. غادي السلام عليكم سيدنا. اولا بعد الله يجبر الحال ديالكم في هذه الحاله، في هذه النازلة اللي واقعه ديال هذا الصبي. للاسف الشديد هذا الشيء مشكل. تقرب معايا الاخ هنا. جينا كما قلت لكم الاخوة المتتبعين. qualité ديال الفيديو الدراري واكله العصا، ولكن راه هادشي اللي عطا الله، راه عندنا كي نديرو نزيدو هكا مصورينها هما، فهمتي؟ donc السلوكات وصافي. غادي نشوفوا معنا واحد الوليد اللي ربما كان عاش الحاله. سامك ولدي، دور عندنا، عاود لينا ولدي اش واقع، الله يحفظك. عليكم. صراحة كنا في عطينا الاسم ديالك بعدا. الاسم ديالي عبد الرحيم العضيبي، أقيم بدوار جامعة الصف، العمر ديالي 17 سنة، أدرس في الثانوية التأهيلية ترناتة. أولا كنا في اليوم الأحد البارح الأمس. كنا كنخدموا. واحد شوية هاد العصر الحاج مشى خرج، مشى سميتو مشى يصلي، توضا، مشى خرج. من بعد كانوا الاطفال هنا كان وليدات غير بالدارجه. هذاك الوليد كان فين كان جالس؟ كان مريح هنا. هنا فين كان جالس؟ هما كان خدام هاد السيد هو والاب ديال هاد الدري هذا الصغير، كانوا خدامين هنايا. هذا راه تيجي واقيلا ولا ماشي ولدو، الا ولدو تا هو peut-être. donc كان وصل العصر، الحاج توضا مشى يصلي، والدراري كانوا غير هنايا قدام هاد الدار هادي، راه قدام دارهم. زعما راه ما غاتقولش غادي تخطف لك الدري قدام الدار، surtout في دوار في زاكورة وهذا الناس الامان والثقة وهذا هو. مع الاسف انهم دايرين الامان. donc الدري كان كيلعب هنايا وانتم تكملوا القصة، تخطف. ومن كان هو اجا ولدي اجي اجي. كان هو اختو. اها هو اختو. شحال في عمره؟ شحال في عمره؟ كان في عمره شهر عام ونص. عام و3 شهور. عام و3 شهور. عام و3 شهور. هي عاود. ما كان العجاج وداك الشيء، حنا الدراري كان مع الجو كان مخرج. داك الشيء حنا كنخدمو، كندخلو للداخل، كنبقاو تما. واحد شوية البنت عطشات هكا، دخلت للداخل وسولاتها ما قالت لها فين الخوف. استغلوا الشيت. اللي الحاج دخل، كنبقاو تما. استغلوا هذيك الظرفية ديال الجو خايب والعجاج وهذا الغبرة. واحد شوية البنت عطشات هكا، دخلت للداخل وسولاتها ما قالت لها فين الخوف. اسمت الوليد هو؟ سميتو يونس. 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 قالت لها فين خليتي خوك؟ قالت لها فين خليتي خوك؟ قالت لها كان برا. هي دخلت تشرب وجات خرجت الام، ما تلات لقات. لقات الدري طار. لقات الدري. انت شتي، دخلت تشرب، قالت لها فين خوك؟ قالت لها راه كاين برا، قالت لها سيري جيبيه، خرجت ما لقاتوش. دخلت لداخل كتقلب، قالت ما ربما يكون دخل لداخل. هي عندها 4 سنين وهو عنده عام ونص. ما عرفتي كم يكونوا هادو كانوا مستهدفينهم بجوج ولا، حيت حتى ديك 4 سنين راه يكون لقاوها، راه ما يزكلوهاش هادو على هاد الحساب. غوتات لكم نتوما الجيران داكشي، جيتو كتجريو. كانت ما ربما قالت حتى دارت هكا في الدار وداك الشيء، ما لقاتش، عاد جات عندنا. غوتات هكا، حنا درنا بقينا كندورو، مشينا عيطنا لصحاب الدوار، حتى هما جاو. جمعوا الدوار كامل هنا. اه جمعوا. بقينا هنا مده حتى فات المغرب، مازال ما لا، ملي عيطوا للسلطه، عيطوا للمقدم من عيطوا؟ لا، حتى ضربنا واحد الدورة باش يعني حتى تاكدتوا بين ما كانش. حتى تاكدنا بلي ما كان، عاد مشى محمد العلاوي مشى بلغ الخبر. من بعد واحد تقريبا واحد ساعتين جاو الدرك الملكي. تقريبا شي ساعتين حتى فات المغرب. عاد جاو هنا الدرك عاد جاو الملكي. الدرك الوقاية الملكي. المدنيه، السلطه. عاد جاو. ومن ديك الساعة الناس مساكين ما ناعسين ما ولين ما الناس. لا والو، بقى بنادم بلا نعاس. وكيفاش دابا تلقيتوا انتم الخبر، انتم كولاد المنطقة هنا، كيفاش تلقيتوا هذا الخبر؟ واش كلشي مصدوم، كلشي ما ناعس؟ كلشي تفاجئ صراحه. لا حول ولا قوة الا بالله. كلشي بنادم مخافي. للاسف. اذا الاخوة المتتبعين، كما شفتوا معايا، هذا واحد من الجيران، لان لقينا واحد الوليد هنايا، لقينا العائلة لقينا، ولكن حتى شي حد مسكين ما عندوش النفسية انه يتكلم، كل شيء مصدوم، كل شيء مكروه. في الحقيقة هذا الوضع هذا، اي واحد يدير راسه في هذه المكانة ديال هذه العائله، يعني الاب. donc هذا ولد الجيران هاد الدراري، القصة كما سمعتو هي هادي هنايا فين جرت هاد القصة هادي، في هاد البلاصة هادي بالضبط. كان الدري هنا كما كتشوفوا، راه الطريق كاينه بعيدة شوية لهيه، عاد باش كاينه هاد الساقيه هنا ولا هاد خويا والشجر، عاد الدار ديال السيد، عاد الدار الجيران، والدار الجيران من لهنا. يعني الناس غيكونوا مهنيين، ولدهم راه عنده عام و3 شهور، راه ماشي المرة الأولى كيخرج يلعب بحال هكاك. بنتهم عندها 4 سنين، راه حتى هي تلقى صغرها كامل كتلعب تما. دابا بحال هادشي هما اللي كيستغلوا هادوك ولاد الكلاب، فهمتي؟ بحال داكشي هما اللي كيستغلوا باش كيصدقوا الدين مع الدراري بحال هكذا. bizarre اخي والله. لينا الاخ، الله يكثر خيرك، اش واقع؟ خويا راه ما كنتش حاضر، انا كنت في اكادير. اكادير، جاك الخبر جيت كتجري؟ جاني الخبر. ولد خوك هو؟ ولد خويا. اي عاود لينا الله. مسكين هذا عمو جا من اكادير، ترى زرفوهم اصاحبي في دري صغير مسكين. ودابا الخطر هو شنو غاديين يديروا به، شي هو اللي خطير. لا بعد الاسم، الله يكثر خيرك. الله عبد اللطيف. السي عبد اللطيف، الله يجبر على السي عبد اللطيف. هي انت سمعتي الخبر شديتي الطريق؟ انا سمعت الخبر البارح. نعم. من وراء صلاة. نعم، بلاتي اسمح لي، خليك اسمح السي عربي. من وراء صلاة المغرب. نعم. شديت الطريق. نعم، جيت كتجري. اشو قال لك كيفاش وقع المشكل السي؟ اخويا قالوا لي راه الدري توضر صافي. هنا دابا فين كان؟ ما بقيت عارف انا هو. لا اله لا اله الا. الاب ديالو السي الله الاب ديالو كاين في النواحي الداخلة. شحال باش الداخلة؟ الداخلة ولا النواحي، يعني شحال بعيدة الداخلة؟ تقريبا واحد 500 ولا 600 كيلومتر. 500 كيلومتر الداخلة. ياه، هادشي علاش هذا جا مسكين من اكادير، خوه بعدا يحضر هو على ما يجي الاب مسكين 500 كيلومتر باش بعيد على الداخلة، باش عاد من الداخلة عاوتاني، donc خصو واحد 3 ايام ولا 4 ايام بعدا باش يوصل زاكوره. واو. اذا باش تعرفوا الاخوة المتتبعين الواقع المر اللي كيعيشوا المواطن الزاكوري، الظروف ديال الجفاف، الظروف ديال مجموعة ديال العوامل، الظروف ديال حتى بعض التلاعبات. عاودي ce n'est pas facile. كيتجا بحد طالقين ولادهم طالقين اسمو. انا حنا صدقنا في واحد للاسف، يعني الناس ما كيسدوا ديارهم، يعني ما عندهم مشكل. لا حنا ما كان مشكل، اللي جايبات مرحبا به، اللي قيل مرحبا به، اللي اسمو حنا الحمد لله. شتي هذا هو ال plan، ال plan هو انك ما غدمهاش انه يطراك المشكل، ولكن ال plan هو انه المشكل كيوقع. نتوما سمعوا علاش غادي تهضر هاد البنت الدراري. Look after it or anything like that. So if they get a baby, they want baby. Who do they give the baby to? They sell the baby. They don't just give them. They sell it because they can't really. They sometimes give, but they don't like just give it like borrow like for like a rent. They give it away because sometimes families are poor. So like in Tanja, there are people who had baby children and. سمعتي اخي قالت لك like in طنجة، donc هذا واحد l'exemple. They were really poor. They couldn't كيشوفوا العائلات اللي عندهم دراري وهما فقراء بزاف. afford food for them. So if the family's doesn't have money and they get a baby, they sometimes sell it. They eat it, do sex. هذا مشكل واحد اخر عاوتاني من ما بين داكشي اللي قلنا كيديروا بهاد الدراري الصغار. باش قلت لكم هذا هو المشكل. سمعتي دابا هادي شنو قالت؟ They sex, they eat it، ولكن بعدا do sex first. تدير لنا دخدوخ. الماسونيه ولا ما عرفتش انا شنو منين نسميها، راه الله ياخذ الحق. لبس ولا كاحه ياك كان يبول عليا وخرج لي خرج لك الدم. بل على الارض. بل هو على الارض. وفاش خرج لك الدم شنو درتي؟ شنو دار؟ مشى هضب. شوف مسكين شنو قال هاد الدري هذا بكل براءة مسكين. شنو كان كيدير فاش كتمشيو عنده للمرسى؟ واحد النهار لبس ولا كاحه ياك كان كتعني انه مارس عليه. يبول عليا وخرج لي الدم. خرج لك الدم. بل على الارض. بل هو على الارض. وفاش خرج لك الدم شنو درتي؟ شنو دار؟ مشى هضب. فاش كانوا كيديروا لك بسواله في كيكاحه كيضربوك ولا شنو كانوا كيديروا لك؟ باش كانوا كيديروا بسواله في كيكاحه باش كانوا كيديروا لي كانوا كيصوروا. شكون اللي كان كيصور؟ مول الماسك. شنو هاد القحاب تيكون معاهم شي واحد داير الماسك وتيبدا يصوروهم وعاد تيديروا عليهم داكشي. شكون هاد مول الماسك؟ وحدين كيلبسوا هادوك الماسكات اللي فيهم الحيوانات. هاكا زيد. شتي دابا تيبان هادشي pro، فهمتي، كيبان professionnel، كيجيو les caméramans professionnels تيديروا les masques وتيبداو يصوروا في les scènes هاد القحاب. وهاد الظاهرة هادي ها شتي كيفاش، شتي راه تصور réel. دابا مع هاد ال phénomène تيقولوا انه عنده علاقة بالطقوس ديال اختطاف الدراري الصغار بشكل مباشر، حيت في هاد المناسبات ديال اصطفاف ديال الكواكب كتنشط فيه السحور وداك الشيء ديال الشعوذة وداك التخربيق، وكيحتاجوا الدراري الصغار comme sacrifice. هادشي راه كاينين بزاف اللي كيهضروا عليه. على انه هادوك ولاد القحاب ديال دوك المجعودين وداك الشيء كيتسناو des phénomènes بحال هكا، ياك، باش يمشيو يقضيو الاغراض ديالهم ديال كنز ولا ديال بحال الماسونيه كما سمعنا في التعاويد ولا شي تخربيق بحال هكا، تيديروا الطقوس ديالهم. في des solutions اللي غادي تقدر تكون مثلا بحال GPS، تشد GPS صغير وتلصقو للدراري الصغار، يقدر يكون، فهمتي، يقدر يكون ينفع في حال دوك الحالات ديال الاختطاف. ولكن المشكل ولاد الكلاب هو انهم تيحيدوا لهم حوايجهم، حيت الاغلبية قالوا ديال الدراري اللي تخطفوا هنايا اول حاجة تيديروا زعما كيلقاو الحوايج ديالهم كاملهم، تيلقاو حوايجهم وما كيلقاوش الدراري الصغار. donc هادوك ولاد الكلاب كيخطفوهم، اول حاجة كيديروا هي كيحيدوا لهم الحوايج، كيبدلوهم ليهم وكيديوهم، كيتاكدوا بلي كانت شي حاجة كيرميوها تما مع الحوايج. ويقدر يكونوا كيقصدوا بها حتى الريحة على قبل الكلاب ولا شي حاجة اللي غيتبعوهم ولا. المهم هاد ال plan ديال ال GPS كي اللي قلت ما غينفعش، حيت واخا تلصقو تخبي عليهم في الحوايج هما كيخطفوهم كيحيدوا الحوايج صافي مشيتي. donc خص شي GPS intégré ولا ما عرفت كاع صاحبي شنو هو هادشي. بحرقة تضامن المغاربة مع الطفلة سندس واستنكارهم واستغراب من اختطاف الأطفال في كل مرة. الواد وما بين المنزل اللي كانت كتكون فيه سندس الاخوان، ونشوفوا هذه المسافة هذه واش قريبه ولا بعيدة، وانتم حكموا وانتم اللي عطيو الراي ديالكم. شوفوا معنا الفيديو. تأني ان المسافة بين الدار ديال سندس من الواد، تبعوا معايا وانا نوريكم هاد الدار ديال سندس. شد مكلخ. وفين هو الفيديو اصاحبي؟ ها هي ولا لا؟ دابا هو كيشوف الفيديو بوحدو وقال لهم نتوما حكموا راسكم شوفوا المسافة معايا. وفين هو الفيديو بوراس؟ نوريكم المسافة اللي بين الدار سندس والواد، وانتم حددوا وشوفوا الفكرة ديالكم شنو. لا اش ما عقلتيش بلي راه ما درتيش الفيديو. تيشوف فينا زعما ديك اللعبة ديالها، انتم شفتو والله الا عبرتي يا اخي، تفرج انت. هي مرة مرة طلع عليهم وتفرج بوحدك صافي، ومن بعد commente. كيشوفوا دابا ال bomberos لا ما غيكومونتيش صافي الفيديو كامل واقع. راه هي هذاك هو ال champ يعني بعيدة بزاف غي commente. وكيف شفتوا الفيديو شفنا والله الا شفنا يعني الاخ قال لك يعني من القنطرة لتحت يعني شفنا القلاوي ماشي الاخ. شنو واش نخسرو هضرة صاحبي، ولكن هذا راه بوراسات.